اللهم بعلو همتك ارفع قدرنا، ولا تجعل ظالما أو فاسدا يتسلط علينا، وأنت سبحانك العلي فوق فوقنا، واجعلنا في الدنيا من العليين وفي الآخرة من الفائزين. اللهم اجعل ذلي لك حصنا من ذل غيرك لي، واجعلني صغيرا في نفسي وعزيزا في أعين الناس، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، واجعل كمال عزتنا في رحمتك بنا ومغفرتك لذنوبنا.